يديلك بالقزمه. هنا في واحد قريب مني يا ولد. يا عيال الطايف وينك يا الطايف جاي يا ولد وينه جايك بسطو يا ولد انا جايك بكروبار تعال وين؟ جايك بتي بي هالعين. وينك يا ولد انا سامع صوته قريب مره. جايك كروبار يا مدير ما فيه. كاني شفته بينزل علي. ينزل عليك. شفته هذا انا. وينه؟ شوفه وينه؟ قدامي في زاويه البيت هذا. جيت يلعن بليشك. ابدو مسكينه يا الطايف يا ولد قومنا ما ينفع. وقف معي ام4 انا معي ام4. ولد. معايا سيقه قومني ثاني واحد ان شاء الله توقف بس. والثلاثه طايحين. مات وي هذاك مت بلع صلي معي. واحد قومني طيب هذاك مت بلع صلي معي. والله يا صوت وي انت مدكت. معي مدكت ثاني. ولد ان شاء الله تشفط كل شيء. اني ذابحه يا اخوي. ابغى هيلث يا عيال يا ابله يا عبد المجيد. خذ فرستيد مكسينو فرستيد. شوف عندي رشاش اوكي ولي كاتم طلعه زي السمكه. السمكه يا ولد ما شهد قنين الكلب ذا يعني فيه. ايه داج بلا داج. يا عيال في ام 416 هنا اللي انا برصاص. انت خبيث. معي مجيد ووصفك صراحه. عبد المجيد كل يمين عبد في المجيد الزاويه وبس. ما ادري اي عبد زاويه. المجيد نزل الكاتم ونزل السكارل. الكاتم والله مطبه معليش. والله لفظني براسك والله لفظني براسك نزله. يبغى كل ذابحه. انا ذابحه بعد. والله قلت لك والله بفكك والله تنزله مالي شغل. يا ولد ايش صار يا ولد وي هذال زينه يا حمار. خلاص هذال الحق والله. سلم خلاص سلم يا كلب. لا تطب علي تنزل. يا ولد هذال انا بموت. ما اتذكر بجيده يا امه والله الله يا حيونه هذه. والله عليك الطيف قومنا اخلص. قومنا بموت. قومنا يا اخوي اخلص. لا تقومه اقول له يا ولد انا بموت. ما انتبهت. دقيقة من معه السالم تصرا من معه السالم انا يا زكي والله خليني راح اخذ يا بموت. متنا يا حمار. متنا ما عليك خلاص مات مجيدون. الله انت اللي بديت من اللي بدا